La valise. Taxi. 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 الفاليزة. Taxi. Taxi. لا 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 لا، ان شاء الله يلفت. دخلتني مرحبا هنا. بك خويا، واه مرحبا. انا راه عندي 50,000. مشتك جاي من هي بحر لك. دبر راسك. تهدر روحك بزاف، شخص دير غير l'original ب 50,000 حاسب ما تجيبش قرعه ريحه. وانا بحال شوف عند العطور الملكية 50,000 تجيب قرعه ريحه وزيدوا رجعوا لك الصرف. وما عندناش ماركة واحدة ولا زوج، عندنا فايت 150 نوع هنا. تعطيني الماركة تاعك شابه كاع. نضمن لك حاجة، l'extrait تاعنا مطابق للاصلي 99.99%. نعدت دير هذا ولا دير l'original c'est كيف كيف. واه ما ساعدتنيش، بدل لي. صح، بدل لي. ما عجبتكش les Elixir. شوفوا ارماني، ارماني اسمعهم يهضروا عليها باللي شابه. ارماني Stronger With You هذيك شابه بالبزاف، خاصة ال Intense. لا دير غيدا غيدا غيدا. لا لا. هذه شابه بصح خاصني وحده خير منها، خاصني وحده خير منها. تاع العيد. تاع العيد، تاع العيد. شوف تاع العيد دير في يدك، دير في يدك، دير في يدك. ولا شابه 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 شابة. شابه شابه بزاف، شابه بزاف. هي انا في العيد وحدي. وحدك وحدك. وحدي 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 وحدي. خبرات. هذه. هذه وحدي. هذه غير هكاك يشم، غير هكاك يشم ولا تشوري. ما شاء الله. اوه بحر ثاني بصح دوك ندي. Top. انا شوف انا كاع عجبوني، خلي لي وحده شابه تاعك عندك ديرها لي. خليها عليا انا. واه خليها لي حتى الشابة ديرها لي. هاي ريحتك ولد عمي. هذه هي ريحتي. نزيدوك هذه. هذه بارك الله، الله يزين يامك. هذه الله من يزين عندنا. يامك، الله يزين يامك. ونزيدوك يزيد الله يزين. sachet باش تديها مستورة. هذه بارك الله فيك. بارك كارت الله visite فيك. تاعنا مرحبا بك عزيزي الزبون. باش نزيد هذه carte visite au même temps carte fidélité. هذه هذه. كانت تدي علينا 5 مرات نعطوك وحده cadeau، donc في رمضان رانا دايرينها deux fois تدي وحده cadeau. C'est-à-dire تجيبها لي المرة الجاية خاصك وحده باش تدي وحده cadeau ونزيدو فوقها 20,000 صرف. وفوق هذا الشيء كاع ما يصرف. واخويا هذه عن العطور الملكية برك. إيه. شعارنا دائما رضاكم هدفنا، تميزكم غايتنا، خدمتكم شرف لنا. مرحبا بكم، رانا en face المازوز فوتوغراف. للتواصل معنا عبر صفحة الفيسبوك العطور الملكية ولا رقم الهاتف 06 62 32 11 30. مرحبا بكم وصحة عيدكم. إيه، بارك الله فيك. بليسان خويا مرحبا بك، شكرا.